بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل اليوم ان شاء الله ليكزيز 12. نديرو لابارتي الثانية فيه اللي كتقول écrire un programme qui affiche la liste des nombres parfaits inférieurs à un nombre entré au clavier. دونك عرفنا كيفاش نلقاو واش ان نومبر بارفي ولا لا. دونك دابا قالك اسيدي لا تدخل واحد الرقم وتعطيني لي نومبر بارفي اللي صغار منه. دخلتي 30 يبدا يقلب واش 30 بارفي لا، واش 23 بارفي لا، واش 28 بارفي لا. اذا لقاه بارفي يحطو، اذا ما لقاش بارفي يدوز. مثلا بحال 30 ليكزومبل ديال 30 اللي عطينا، الا دخل ليوتيليزاتور 30 فكنعرفوا بان لي نومبر بارفي اللي قل من 30 كاين 6 وكاين 28. 6 راه هو 1 زائد 2 زائد 3 و 28 الا درتي لي ديفيزور ديالو راه يعطوك وجمعتيهم راه يعطوك 28. جربوها نتوما، ولكن 28 معروف سي ان نومبر بارفي. اذا الا دخلت لي 30 يعطيني 6 و 28. هذا هو المطلوب من ليكزيسيس ديالنا يدير. دونك نبداو ليكزيسيس. دونك اشنو غنحتاج لو نومبر اللي غندخلو اللي يقول يعطيني الاعداد اللي صغار منه اللي هما بارفي ان، وغنحتاج اي لانديس، وغنحتاج جي لان غنخدم هنا بدو بوكل، وغنحتاج لا فاريابل سوم. دونك هادو هما لي فاريابل اللي غنحتاج. برينت يدخل ليا لو نومبر، اونطري ان نومبر، واليوتيليزاتور يدخل ان نومبر، فوالا سكانت يقراه pourcentage دي فيرغول كوميرسيال ان بوان فيرغول. ونجي عندي البوكل الاولى منين تالي نعرف شي. البوكل الاولى هي البوكل اللي غتبقى دوز على الاعداد اللي هما صغار من داك ان، يعني باش تيستي كل واحد واش بارفي. شنو خصو يدوز في الاول؟ يتيستي 30 ياك، اذا لقى 30 بارفي يحطو، ما لقاش ما يحطوش ويهبط. 29 لقاه بارفي يحطو، ما لقاش ما يحطوش. 28 وهكذا. اذا عندي واحد البوكل كدوز على ان موان زا ان موان دو حتى كتوصل لواحد، ولا ما توصلش لواحد لان واحد ما عندنا ما نديرو به، توصل كبر قطعه من واحد. اذا البوكل غتكون ديكرواسونت من اي كيساوي ان بوان فيرغول حتى اي سوبيريور ا 1 بوان فيرغول اي موان. غندخل لي زاكولات وسط البوكل، وهنا غنحتاج اون اوتر بوكل. يعني الا فيكسيت اي ب 30 في المرحله الاولى، فخصني واحد البوكل تعرف ليا واش هاد 30 ان نومبر بارفي ولا لا. وهذه هي البوكل اللي درنا في ليكزيرسيس اللي داز. اشنو درنا؟ فور جي عين طلق من واحد بوان فيرغول حتى جي انفيريور ا ان درنا المره اللي فات. غير دابا واش عندي انا باغي نعرف غير هاد الان واش ان نومبر بارفي لا، بغيت نعرف دوك الاعداد كاملين اللي تحت منه واش دي نومبر بارفي ولا لا. ودوك الاعداد شكون اللي كيفاغيي تما اللي كيشد ليا دوك الاعداد؟ هو اي في الاول كان فيه 30، اذا تيستينا واش 30. من بعد اي غيولي فيه 29، اذا نتيستي واش 29 بارفي. من بعد 28 وهكذا. اذا الجي انفيريور هنا الاي ماشي انفيريور الان، لان الا درت جي انفيريور الان ديما يبقى غادي ليا من الواحد حتى 30 مثلا. انا بغيتو في الاول يمشي ليا من 1 حتى 30، من بعد يمشي من 1 حتى 29، من بعد من 1 حتى 28. اذا تيستي على حساب كل عدد هاكا. جي بلس ندخل لي زاكولات ديال هاد البوكله دي. اشنو بغيتو يدير هنا؟ يتيستي واش يلقى لي ديفيزور، ولا لقى ان ديفيزور يحطو في لاصوم ويبقى يجمع لي الصوم حتى في الاخر نتاكدوا ديك لاصوم واش كتساوي العدد. اذا عندي داك لو تيست اللي درنا المره اللي فاتت. دونك اف اي موديلو جي، لان انا قلنا كنتيستيو على اي مع داك الجي اللي كيبقى يفاريي من 1 2 3 كذا. اذا لقاه كيساوي صفر، يعني لقى الباقي ديال القسمه ديالهم صفر، شنو غيدير؟ صوم شنو غتساوي؟ دونك بليس ايكالا شكون اللي غيتزاد هنا؟ جي. يعني داك الاي راه مفيكسي مثلا في 30 والجي راه كيدور، ولا لقى جي سي ان ديفيزور ديال اي اللي هو 30، يشد لا صوم ويزيد عليها داك الجي ويعاود الجي انكريمونتيه غيولي جوج. الا لقى 30 قسمه جوج خدامه، يعني الباقي ديالهم صفر، يزيد عاوتاني على الصوم داك الجي اللي عندنا دابا اللي هو جوج، وهكذا تيسالي الدوره في ديك البوكل الجي كامله ويخرج برا البوكل. هنايا واشنو ندير؟ نتيستي ديك لاصوم واش كتساوي الاي اللي عندي مفيكسي الفوق اللي مازال ما خرجش من البوكل ديالو. دونك اف اي كتساوي صوم ياك. الا لقى اي كيساوي صوم
معنى إلا لقى إي كيساوي صوم شنو معنى أن العدد إي سي ان نومبر بارفي. إذا بغيتو تافيشا إذا برينت بورسونتاج دي وندير واحد اونتي سلاش دي باش يدير لي اون تابيلاسيون ونجي هاد البورسونتاج دي راه هو الاي لان سي ان نومبر بارفي بغيتو يتافيشا هكذاك يافيشيه ليا ويعاود يرجع يديكريمونتي الاي يولي مثلا 29 ويدخل يعاود هاد الخدمه يعني يمشي من 1 ل 320 ويجمع لا صوم ويشوف واش العدد اللي هو 29 واش كيساوي لا صوم اذا لقاه يحطو ليا ما لقاش يديكريمونتي الاي عاوتاني ويدخل يعاود الخدمه في البوكل ديال اللي فيها الجي وهكذا دوالك على كل عدد. دونك البروغرام ديالنا تقريبا راه مسالي. الاشكال اللي كاين هنا ان هاد الصوم هادي ما حد داخل وسط هاد البوكل واش قلت لي شي صوم يبدلها كيبدلها ليا هنايا ولكن فاش يخرج من هاد البوكل واش بغيتو انا داك الصوم يبقى فيها داك العدد اللي جمعو من قبل لا ما بغيتهاش يبقى فيها بغيتو لما انكريمونتي الاي ولا ديكريمونتي الاي لما يبدل الاي بغيت صوم تينيسياليزا ترجع زيرو. اذا غنجي وسط هادي هنايا وندير صوم ايكالا زيرو ولا ما نديرهاش باش تلاحظوا بان كاينه اون ايرور. هو البروغرام كيبان لنا راه خدام ولكن الا خدمتو دابا ما عيطينيش لو نومبر. دونك اونطري ان نومبر 30 كيما قلنا كتلاحظوا ما عطاني والو. انا غنرجع ديك الصوم اللي كنت باغي ندير. دونك الصوم نينيسياليزيها بزيرو مور كل دخله للبوكل ديال اي تلاحظوا لا درت ليه هنا 30 عطاني 28 و 6 و 28 6 هما لي نومبر هما العددين لي بارفي اللي كاينين صغار من 30. دونك نعطيه ان اوتر نومبر لي نومبر بارفي راهم قلالين. دونك نعطيه ان اوتر نومبر نعطيه مثلا 30000 راه باقي كيحسب. هانتوما كتلقاو الحسابات عطل شويه يعني عرفتي شحال ديال الخدمه كيدير تما كيشد 30000 ويحسب لي حسابو ويهبط 29999 ويحسب لي حسابه وهكذا حتى كيوصل لواحد. اذا راه كتهلك البيسي واحد شويه وشحال لقى من نومبر بارفي يلا لقى 4 يعني 30000 عدد يلا كاينين 4 ديال لي نومبر بارفي. النومبر بارفي هادشي سموه بارفي نادر قليل بارفي ممتاز اما ابوندون ديفيسيون كاينين كتار لي نومبر بارفي سون قلال. دونك كنتمنى ليكزيرسيس يكون مفهوم ونشوفكم في ليكزيرسيس الجاي والسلام عليكم ورحمه الله.